ايدك على امي؟ شو تمد ايدك على امي؟ ايش عليك اخوي؟ ايش عليك؟ تتدخل. شو تمد ايدك على امك؟ ها؟ تتدخل. شو تمد ايدك على امك؟ انا على امك. ايش بيك؟ ايش بيك ترى فضحتيني، كافي عاد. امه لا امه. ايش بيك بابا؟ اللي ربيت وتعبت كبرته وسويته رجال. لا، شنو تمد ايدك على امك؟ شنو تمد ايدك على امك؟ ايش عليك اخوي؟ شنو ايش عليك؟ تتدخل. شو تمد ايدك على امك؟ ها؟ تتدخل. شو تمد ايدك على امك؟ انا على امك. شو تمد ايدك على امك؟ بابا انا امي. امك هاي بابا، هاي ام، هاي ام. شنو هذا؟ هاي ام. ما لك علاقه، انا شنو امي. ما لي علاقه؟ شنو ما لي علاقه؟ هاي ام هاي. لا تتدخل. هاي ام. واخذ. خوش؟ انا امي، انا امي، وخر. شنو وخر؟ هاي امك. فضحتيني. يا ربت وتعبت 9 اشهر شايلتك. فضحتيني قدام العالم. لا تتدخل معلومة. الله يا الله، قول يا الله. شاده ويا زوجتك كلش. امك ما يخالف امك. انت ليش تضربين زوجتي؟ تعال تعال يا بنيه. 9 اشهر شايلتك. ملابس مسفرها مالتي بس اتفاجئت من يسوي الشباب؟ استحى. ما يقول لي. ايش بيش تبكين؟ فضحتيني. حسابك حسابك بالبيت. روح روح. انا عشان حسابك أسولف بالبيت كان استحيت. لا تتدخل اخوي. شنو ما تدخل؟ امك هاي. هاي شنو هاي؟ شنو هاي اللواقه مالتها؟ وين تتدخل؟ انا ما امي. تدخل، امك هاي. خل ايدك مرتك. انا امي، امي اللي تدبها بدال المسنين، انت ايش عليك؟ وشنو امك؟ تدري دار لا تتدخل. ها؟ لا امك تتدخل. هاي. انا انت امي. تصير شايلتك.